اوكي مزيان. بالنسبه للناس اللي عندهم الويفي ثقيل ولا كونيكسيون ثقيله، راه انا كنديرو اونغوجيسترومون ديال هاد لي سيونس وكنبارطاجيهم في الاخر في يوتيوب. انا نعطيكم ها هو الليست ديال بلاي ليست. هذا الفيديو اللي عدت دابا راه صيفطو، ما عرفتش واش تابلودا ولا مازال. بلاتي انا نشوف، انا صيفط لكم لا ليست، اللين ديال بلاي ليست ديال داك اكسس. فوالا ها هو اللين اللي عنده كونيكسيون ثقيله ولا ما قدرش يتبع معنا هنايا نيشان، من بعد يقدر يمشي يتبع معنا هنا، من بعد يقدر يمشي يتفرج في الفيديو هنايا. راه يقدر ديك الساعه اللي ما فهمش شي حاجه يسولني، سواء في كومونتير تماك في فيس، سواء في واتساب، سواء هنا. المهم اللي ما فهمش شي حاجه بالضبط، ما فهماش، يسول عليها. اوكي قلنا نبداو. قبيله شفنا اون فورميلير اللي هو بور اجو ديال واحد الطابل اللي هو عادي. هذا طابل سيرفيس. الطابل سيرفيس شنو فيه دوز انفورماسيون الاولى هو هذا لو سيرفيس ان تكست كور، وكاين هاد لا كولون ديال لاي دي سيرفيس. لا كولون الاي دي سيرفيس هو ستا نيميرو اوتوماتيزي، دونك انت ما كتعمروش اكسس اللي كيتكلف به، تيكون يعني شنو سميتو واحد النيميرو اللي هو كرواسون، هو بادي من 1 جيسكا داك لو نيميرو نتايا اللي غادي انت تعمر لي سيرفيس. كانوا 10 ديال لي سيرفيس، راه غادي يدير 10. كانوا 9 غير 9، كانوا 5 يديروا 5. بحال اكزومبل عندنا هنا عندنا 6 ديال لي سيرفيس، هو كتب 6. مزيان. نجي دابا ندير واحد لا فورميلير، اوتر فورميلير بور اجوتي هاد سالاري. بور اجوتي ان سالاري، سالاري فيه واحد لو بتي بروبليم. سالاري كاين فيه واحد لو بتي بروبليم، هو هاد الاي دي سيرفيس. هاد الاي دي سيرفيس اللي هو ان كلي اترونجير على هاد لا طابل هادي. عندنا الكلي بريمير اللي هو هذا الكلي برينسيبال، وهذا الكلي سكوندير ولا الكلي اترونجير غريب على اترونجير، يعني غريب على هاد الطابل هادي، يعني ما كاينش ليه، ماشي ديالو، ماشي ديالو هاد الكلي هذا. مزيان. هاد الكلي هذا فيه بزاف ديال المشاكل. اول حاجه نقدر نصاوب ان فورميلير عادي هنايا وندير هذا بانه يسيزي ليا هذاك لاجون اوبيراتور، يسيزي ليا هذاك لو نيميرو. مي هذاك لوبيراتور واش هو غادي يبقى يعرف ليا انا سيرفيس مثلا هنا طابل سيرفيس، مثلا بغي افيكتي ليا داك البيرسون اللي عطلو كريتا لا السيرفيس ادمينستراسيون، واش هو يبقى يعقل على 5 على 4؟ 5 هو ادمينستراسيون، 4 هي ترونسبور، 3 هي ديستريبيسيون. ما يمكنش، سي بون. وما يمكنش يسيزي ليا، وما يمكنش انت تعطيه لا ما باش يسيزي لك هنا كونطابيليتي ولا ادمينستراسيون. هنا خصو يسيزي غير الارقام. هذا المشكل الاولاني. المشكل الثاني هو يقدر يسيزي لك هنا شي نيميرو ما كاينش كاع. شحال من نيميرو عندنا في سيرفيس؟ عندنا 6. يقدر يسيزي لك مثلا 7 هو كاع، ما عندنيش كاع انا 7، انا كاع ما كاينش. هادو مبين لي بروبليم اللي كاينين في هاد لا رومبليساج ديال لو طابل هذا. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نصاوبوا هاد الاي دي سيرفيس. فوالا كوم دابيتيد غادي نجيو لنا كريي، قلنا فورميلير. نقدر نكليك على فورميلير هنا، مي انا مازال يلا كنبداو في هاد لا كرياسيون ديال هاد لي فورميلير داجو. دونك نمشيو للاسيستون فورميلير. فوالا شنو بغيت انا؟ الطابل اللي بغيت نخدم عليه هو طابل سالار. فوالا ها هو سالار. قلنا ماتريكيل مزيان نصاوب عادي. علاش ماتريكيل هنايا اللي هو الكلي بريمير في هذا الطابل هذا جزدتو هنا؟ لان غادي نزيدو حيت ماتريكيل ما درناش ليه نيميرو اوتوماتيك. علاش؟ لان ماتريكيل هو واخا ما كيتعاودش ماشي نيميرو اوتوماتيزي، انا اللي كندخلو على حساب هذاك السالاري ديالنا. من بعد عندي له نون سالاري. مزيان. هاد الاي دي سيرفيس ما نقدرش نزيدو هنا، دونك هذا غادي نزيدو بان اوتر ميثود. فوالا غادي ندير سويفون. قلنا خليه كولون سامبل ونسمي
هذاك فورميلير ديالي. شنو الفورميلير اللي عندي؟ قلنا هذه نقدر موديفيها من هنا ولا موديفيها كما قبيله، كما وريتكم قبيله. مثلا هذا موديفي هنايا، ها هو نسميه فورميلير اجو سالاري. مزيان، جو تيرمين. فوالا نتسنى واحد شويه. ها هو الفورميلير ديالي كوم دابيتيد، عطاني نفس الشيء كما عطاني قبيله. هادشي هذا غادي نعاود نموديفيه. قلنا كنجيو لمود افيشاج، مود كرياسيون، ونبدا نموديفي انا في هاد الفورميلير ديال جو دي بلاص. هذا نبدا لي ميزاجور ديال الفورما ديالي هي الاولانيه. ماتريكيل فوالا، هذا نقدر هذا بعدا هو الاولاني. جو سيليكسيون فورما، نعطي واحد لا كولور اللي هو سبيسيال، كولور تاعي بلو. سي بون، طالي كذا اي فوالا. اخرى نقدر نكليك على هذا البانسو اي فوالا. هنا ميم شوز، بانسو هنا، بانسو. مندبش معاهم راسي انا كاع، نبقى نموديفي هنا ميم شوز ميم شوز صافي. نبلاصيهم شويه لتحت باسكو لو تكست كبير شويه. جو في اغروندير واحد شويه ان بتي بو. مزيان فوالا. ها هو فورميلير داجو ديال السالاري ديالي. قلنا غادي نموديفي فورميلير، نجيو لهاد الفورما. قلنا داك افيشي سيليكتور، لو سيليكتور افيشي لو سيليكتور. ها هو نحيدوه. مزيان، نجيو لهنا عاوتاني barre de défilement تاع هو اوكان. نود سالاري barre de défilement فيرتيكال نديرو ليه اوكان. مزيان، جو في كرياسيون فيريفيو لنا هادشي اللي درنا قبيله. مزيان مزيان. دابا كيبقى ليا انا فين غادي نموديفي. غادي نجي مود كرياسيون، formulaire, données, entrée des données. Voilà, et entrée de données, غادي ندير لها oui. Et je vérifie عاود. مزيان، ها هو عندي انا فين اجوتي. انا باش يبان لي هذا نقدر نموديفيه بلاتي باش يبان لي هنا راه سان زون دونطري ديال. ندير واحد اللون مغاير مثلا، هادو نديرهم بواحد اللون مغاير. فورما فوالا، لو فون نقدروا نديرو مثلا واحد اللون اللي هو ديفيرون على هذا. فوالا باش يبان لي انا هنا كرياسيون ديالي ود فورميلير. فوالا هاد اللون ما باينش مع سي بون، نفوالو موديفي. فورما شونجيو هاد الكولور كاع. سي بون.
مزيان، هذا راه مزيان، راه باينه. مود كرياسيون فوالا. نجيو لهنايا، نجيو داك البوطون اللي كانت خاصنا، كنا عقلتو قبيله كنا درنا واحد لو بتي بوطون هنايا في الفورميلير. هذا تو سامبلومون ولا ما فيا ما يعاود يصاوبها. انا نجي اللي ندير ليه مود كرياسيون هنايا ونكوبي هاد البوطون كوبي، ونجي هاد لا فورميلير ونكوليها هنايا. فوالا هاي صافي تو سامبلومون. فوالا نصدع راسي نعاود نصاوبها هنا. جو فيريفي فوالا طابل سيرفيس فيرمي. فوالا هنا نجي نفيريفي عندي هاد لاطابل طابل سالاري. فوالا اول ماتريكيل بادي بي 28 مزيان. هنا نكلاسيهم مزيان. فوالا فيرمي طابل السالاري. وي نجي لهنا فوالا غادي ندير ليه بي 27 مزيان. نوض سالاري نسميه مثلا احمد. اي جو فاليدي جو فير اونجستري الموديل. وي اونجستري مزيان سي بون. ما درناش اونجستري. نجيو سالاري ها هي بي 27 احمد. عندنا المشكل اللي بقى لينا هو هذا سيرفيس. سيرفيس هو ما تسيزاش. نجيو نفيرميو نسيبريميو هذا لونجسترومون مزيان. اول حاجه نجيو لهنا باش نيفيتيو هذاك لوبيراتور ديالنا اللي يدير لنا اول فوت هو هذا اللي هو يقدر يسيزي ليا انا لو سالاري بلا ما يكتب ليا لو سيرفيس ديالو. دونك خاصني نحيد لي هاد لوبسيون. دونك نجي لهنا مود كرياسيون فوالا ونجي لهنا ماتريكول فوالا سيرفيس نيل انتردي وندير لها وي. نقدر ندير لهم كاع حنا فيهم كاملين نيل انتردي. ها هي نيل انتردي ندير لها وي. كنجي للمود كرياسيون ديال لو طابل ديالي وغادي نجي لهنا وغادي ندير ليه نيل انتردي اوتوريزي. انا ديجا في ماتريكي اللي هو حيت هو لو شون كلي بريمير ضروري غتلقاو فيه نيل انتردي حيت ما يمكنش لك تسيزي شي دوني من غير لو كلي ديالها. فوالا جو انجستر الموديفيكاسيون نفيرمي هذا. دابا نجي للفورميلير ديالي. ها الفورميلير ديالي. الا جيت دابا موديفيت مثلا ندير ليه بي 27 احمد. الا جيت نفاليدي فوالا يعطينا واحد لو بتي بروبليم. veut devait enregistrer une valeur dans le champ هو سيرفيس اي دي. فوالا طابل سيرفيس اللي هو سيرفيس اي دي. مزيان مزيان. امبوسيبل دونجستري هاد لونجسترمون مزيان. فوالا دابا غادي نجيو مود كرياسيون نشوفو كيفاش غادي ناجوتيو هذاك لو سيرفيس ديالنا. خصني نمسح هادشي هذا. فوالا نجي مود دونجسترمون فوالا هي ما تاجوطاتش. فوالا عندي بي 28 مزيان. قلنا غادي نجيو فيرمي مود كرياسيون اي فوالا مود كرياسيون هنا بور اجوتي هذيك هاد القضيه ديال لي سيرفيس. غادي نجي لهنا كليكينا في كرياسيون ونقلب على البوطون ديال لي ليست دو ديرولمون. فوالا هي زون دو ليست ديرولون مزيان. جو كليك وغادي نحطها هنا. فوالا هي لا ليست دو ديرولمون مزيان. من بعد غادي يعطيني جو شوازير لو بروميير شوا. علاش؟ لان هاد لا ليست ديرولون اكسترير لي فالور دي نوتر طابل اوكي. يعني ديجا كاينين هاد لي دوني هنا. ما غاديش ندير جو طابخي. ما غاديش نعاود نكتب انا هاد لي فالور لان ديجا كاينين. مزيان ما غاديش ندير لهم شي ريشيرش على لي دوني ديالي. دونك راه ديجا كاينين في واحد الطابل عندي. فوالا سويفون شكون هو الطابل اللي بغيت انايا؟ هو طابل سيرفيس. مزيان الطابل سيرفيس سويفون
فوالا شنو بغيت انا منه؟ بغيت منه لي سيرفيس، ما بغيتش اي دي، انا بغيت سيرفيس. حيت انا حيت هذاك الطابل ديال السالاري شنو بغيت يتسيزا ليه؟ بغيت يتسيزا ليه الاي دي، ولكن انا الاي دي ما غاديش نعقل عليه، خصني نسيزي، غادي نسيزي انا هذاك لو نون د سيرفيس، غادي نسيزي لو نون د سيرفيس باش في لابل سالاري تاجوتا ليا الاي دي ديال سيرفيس. فوالا غنختار انا هنايا سيرفيس، ما غاديش نختار اي دي. فوالا سويفون، ماشي مشكل هذاك لوردر كرواسون الا كانوا عندي بزاف انا واحد سويفون. فوالا ها هما لي سيرفيس اللي عندي سويفون. هنا اتونسيون مزيان هاد القضيه هادي هنايا، انا اختاريت سيرفيس مي لونسترومون اللي غادير هو لاي دي سيرفيس، غادي نستوكي هذيك الفالور فين غنستوكيها؟ في الاي دي ديال السيرفيس. ها هو الطابل ديالي عندي انا فين غادي تستوكا ليا، ما غاديش نستوكيها في ماتريكين، ماشي في نود سالير، غادي نستوكيها في اي دي دو سيرفيس. مزيان، من بعد غادي ندير ليها سويفون، غادي نسمي هذاك ليتيكيت ديالي، نسميها مثلا سيرفيس. سيرفيس ما بغيتش نسميها من بعد عاد نموديفيها ماشي مشكل، سيرفيس. فوالا اي جو تيرمين. مزيان، نقاد هاد كيما صوبت لي هادو هما عطيهم لو ميم فورما. فوالا لو بانسو تو سامبلومون جو كليك le pinceau et je clique. Tu vois, simplement le pinceau, il facilite les choses. ما نضيعوش فيهم الوقت. فوالا نجي نفيريفي كرياسيون افيشاج مود فورميلير. مزيان، هما هما هادو لي سيرفيس اللي كانوا عندي. مزيان، دابا نجي نفيريفي نعطي واحد سالاري بي 27. نقدر ندير اي رقم، راه كندير هاد بي 27 هذا باش يبان ليا هو الاولاني وصافي. بي 27 نوض سالاري نسميه مثلا احمد. كاين لو سيرفيس هنا ما غاديش نكتب انايا، انا واخا تبغي تكتب ما غاديش يعطيك. شنو كندير؟ خصني نختار من هادو. فوالا انا نختار مثلا كونطابيليتي، ها هي كونطابيليتي، انا اختاريت كونطابيليتي. جو فاليد اي جو فيرم. خصني اونجستري، ما درتش اونجستريمون ديال الاخر. نجي للسالاري. فوالا ها هو بي 27 احمد عنده واحد. نمشي نقلبو في طابل سيرفيس شنو هي واحد؟ واحد هي كونطابيليتي. مزيان، مزيان ندير واحد لي سيغور، نديرو عند لاجو اخر نسميو مثلا ا 22. نوت سالاري نسميوه مثلا محمد. سيرفيس نديرو انا سيرفيس ترونسبور. مزيان، يجو فاليد يجو فيرم. مزيان، نمشي لطابل سالاري. ها هي طابل سالاري جو فيرم. علاش ما اجوتاش؟ هو الا لا تاجوتا ما شفناش. فوالا احمد ها هو ا 22 احمد سيرفيس 4. نمشي نقلب انا شنو هو 4 هي ترونسبور. هذاك الشيء اللي درت ليه قبيل. مزيان، فوالا قلنا غير لونغوجيسترومون باش ما يطولش الفيديو.